تظن أن نصائحك لأولادك الذين لم يستجيبوا لك لا فائدة منها. هي محفوظة وثوابك مضمون طالما تبتغي بها وجه الله. لقد أخبرنا الله عن نصائح لقمان لابنه ولم يخبرنا هل انتفع بها أم لا. إن عليك إلا البلاغ وليس عليك هداهم. فيا فرحتك وأنت ترى كل نصائحك في سجل أعمالك وفي صحيفتك، وتذكر أن هداية ولدك ليست في يدك إنما في يد الله، لكن عليك الإرشاد والنصح والتوجيه، فلا تقصر في ذلك. وقد يرهقك ابنك في ذلك ويتعبك حتى يسول لك الشيطان بأنه لا خير فيه، وفجأة يبدل الله حاله ويبدأ رحلة الإبداع ويصنع مستقبلا مبهرا. لا تيأس وقل يا رب يا رب وكلتك تربية أولادي، فأنا لا حول لي ولا قوة، أنت تعلم ما في عقولهم وقلوبهم، أصلح شأنهم ووفقهم في الدنيا والآخرة، وارفع شأنهم ومقامهم ودرجاتهم في الدنيا والآخرة، آمين يا رب العالمين.